السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، يا ربي تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم كيف ما كيبان لكم جيت نقدم لكم هذا الطبق. هذا كيجي صحي خفيف ولذيذ ومكونات بساط ما فيهمش بزاف. كيف ما كيبان لكم بطاطا معمرة، وغادي نشارك معكم واحد التحلية او الديسير مرافق، طبق غزال للعشاء. انا البنات عندي بطاطا، اختاريت بطاطا تكون كبيره هيدا، غسلتها مزيان كيف ما كيبان لكم، وغادي نلويها في بابي الومنيوم على هذا الشكل هذا. نلويها مزيان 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 باش ما يخرجش منها البخار فاش ندخل الفران، وندخلها الفران طيب على خاطره. الا كنتم مزروبين البنات تقدروا تستعملوا واحد الحاجه، تعملوا البطاطا ديروها في الماء سخون تسلق واحد شويه، وعاد ديروها بابي الومنيوم تدخلوها الفران باش كطيب دغيا. هنا المهم انا خرجتها من الفران، شوف كيف ما كيبان لكم راها طابت. كتحشيو فيها الموس كتشوفوها واش طابت او لا. غادي نشبرو وغادي نفتحو على هذا الشكل هذا. غادي نحاولوا نبركو عليها هذا الشكل بالجوانب باش ما تفتحليش مزيان وصافي. وغادي نبدا نخويها من الداخل ديالها. غادي نخوي ديك البطاطس ديالها كامل. شوف كيفاش جات طيبه غزاله. هادشي راني طيبتها غير في الفران وتبارك الله طابت. شوف كيفاش كتجي غزاله. المهم انا خدت معايا عندي الفران ديال الغاز، خدت معايا تقريبا واحد 45 دقيقه باش طابت لي. لحقاش البطاطا كيف ما كيبان لكم راها كبيره، يعني على حسب الحجم كنظن. المهم الا اختاريت بطاطا صغيره راه غادي طيب لكم دغيا. هنا كيف ما كيبان لكم صافي غادي نخوي البطاطا ديالي كامله، غادي نخويها نزول لها القلب ديالها. ديك بابي الومنيوم نحاول نهبطو هيدا في الجنب، وغادي نخوي القلب ديالها كامل. هنا البنات فاش خويت البطاطا ديالي كامله كيف ما كيبان لكم، غادي نحاول هيدا نبرك عليها شويه. غادي نزيد الزيتون كيف ما كيبان لكم مقطع، غادي نزيد مايس. المهم كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. عندي هنايا السورومي او لا باريطوز دي مار. عندي هنا الثوم، جوج لاطات ديال الثوم. المهم كيف ما قلت لكم يعني شنو سميتو المقادير شحال ما بغيتو نتوما، يعني ما كايناش شي واحد القدر محدد. غادي نزيد شويه ديال الابزار، نزيد شويه ديال الملحه ماشي بزاف. بما انني بغيت هاد الطبق يكون صحي ما غاديش نزيد له مايونيز. غادي نحركو هيدا مزيان. الا بغيتو تزيدوا له مايونيز ولا الكاتشوب يعني عندكم اختيار تزيدوه او لا ترافقوه به. المهم انا ما غاديش نزيدو، ولكن غادي نرافقو مع المايونيز ان شاء الله، باش الوليدات الا بغاو يزيدوا له المايونيز يزيدوا له المايونيز. صافي غادي نحرك هادشي هذا كامل. كيف ما كيبان لكم الطبق ساهل جدا جدا جدا، وفي نفس الوقت كيجي لذيذ ومزيون. دابا غادي نشبرو البطاطا ديالنا وغادي نبداو نعمروها بهاد الخليط. كيف ما كيبان لكم غادي نعمروها مزيان. صافي غادي نساليو البطاطا ديالنا كامله غادي نعمروها. وانا غادي نزيد لها واحد شويه ديال الجبن محكوك من الفوق، وغادي ندخلها الفرن غير يذوب الجبن، يعني ماشي غادي ندخلها بهدف الطيب ولا شي حاجه، غير يذوب لي شويه ديك الجبن وصافي. وغادي نخرجها ونقدمها معكم ان شاء الله. صافي البنات نتوما كيف ما قلت لكم عملت ليها الجبن. دابا غادي ندخلها الفران وغادي ندوز نعمل معكم واحد التحليه ساهله ماهله
بزاف بزاف وغادي يحماقوا عليها الوليدات. انا متاكده غادي الوليدات يحماقوا عليها ان شاء الله. المهم كيف ما كيبان لكم انا اختاريت ديك البسكوي هذاك بالشوكولاط. نتوما تقدروا تختاروا اي بسكوي بغيتو كيعجبوا وليداتكم اولا اي بسكوي بغيتو. عندي ديك البوليطاس راه هما ديال الشوكولاط بالالوان. عندي فريسه، تقدروا تعملوا فريسه، البنان، اللي يعجبكم. انا البنات كيف ما كيبان لكم غادي عندي هنايا يوغور كريمي. تقدروا تستعملوا اي نوع ديال اليوغور بغيتو، بغيتوه مسوس او بالسكر، المهم اي نوع ديال اليوغور بغيتو. انا استعملت هنا كريمي كيجي مزيون، كيجي حسن. غادي نبداو هانتوما كيف ما كتشوفوا الكؤوس ديالنا غادي ندير فيهم شويه ديال الجبن. غادي نعمرهم هيدا بالجبن واحد شويه، ما نعمرهمش بزاف. وغادي دابا نشبع البسكويت ديالنا وغادي نحاول نقطعو صغيور، نقطعو بيدنا ولا بالموس، المهم نقطعو صغيور صغيور على هذا الشكل هذا ونديروه فوق دانون، فوق ديك اليوغور ديالنا اللي عملنا. على هذا الشكل هذا ونضغطوا عليه شويه. انا وليداتي كيعجبهم هذا النوع هذا ديال هذا البسكوي، عليها اختاريت نعمل لهم هذا النوع هذا حيت كيعجبهم بزاف. صافي غادي نعمل شويه شويه كيف ما كيبان لكم وغادي نحاول نضغط شويه من الفوق. التحليه اسهل منها ما كايناش صراحه الله، وكتجي لذيذه ومزيونه، وكيف ما قلت لكم غادي يحماقوا عليها وليداتكم. المهم دابا فاش عملت ديك البسكويت غادي نعمل فوق منهم نعمل فيهم فوق منه شويه ديال اليوغور على هذا الشكل هذا كيف ما كيبان لكم. غادي نحاول نعمل بحال الطبقات. المهم كنتمنى يكون الفيديو عندكم واضح، كنتمنى يعجبكم البنات وتجربوه وترجعوا لي الخبر. وهنا كيف ما كيبان لكم انا كنعمل فريسه، غادي نستف فريسه من الفوق. وكيف ما قلت لكم تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الفواكه كيعجبوا وليداتكم، اي نوع اي نوع. وعلاش لا الا جاو عندكم الضيوف تقدر تقدموا لهم هاد التحليه هذه سهله جدا وكتوجد في دقائق، يعني ماشي صعيبه. صافي كيف ما كيبان لكم غادي نستف الفريسه ديالي على هذا الشكل هذا. انا اختاريت نعمل فريسه. تقدروا وتزين تقدروا تبدلوا ديك البولاص ديال الشوكولاط اللي عندي انا بالالوان، يعني تقدروا تبدلوا بفواكه جافه، اللوز، بيستاج، التمر، باي حاجه بغيتوها. انا ما يمكن عندي متواجد ديك البولاص، بما ان وليداتي كيحماقوا عليهم قلت علاش لا ما نزينش به ونعملها لهم هيدا على هذا الشكل هذا ان شاء الله. دابا كيف ما كيبان لكم غادي نزيد واحد الطبقه الثالثه ديال اليوغور، غير شويه هيدا نخلي شويه فريسه باينه باش كيبان دوك الالوان. صافي ونزين بهاد البوليطاس هذا كيف ما كيبان لكم ديال الشوكولاط. المهم تزين كيف ما قلت لكم كيبقى على حسب الذوق، تقدروا تستعملوا اي حاجه بغيتو. انا عطيتكم غير فكره وانتم عليكم ابداع، يعني عملوا اللي يعجبكم. انا جبت لكم غير هاد الفكره، قلت علاش لا ما نشاركش معكم فكره سهله بزاف وكتوجد دغيا، يعني تحليه سهله بزاف عايده مع وجبه العشاء، يعني كتجي مزيونه. صافي كيف ما كيبان لكم انا وجدت الكؤوس ديالي. هانتوما كيجيو على هذا الشكل هذا، كتجي تحليه غزاله وراقيه الصراحه، كتجي في المنظر راقيه بزاف. البنات نطلق المنجر نتوما كيفاش جات الطاقه على هذا الشكل هذا. صراحه المرقه ديالها غزاله بزاف ان شاء الله غادي تعجبكم، غادي تعجب وليداتكم ان شاء الله. طبق ساهل وصحي 100%، وجبه عشاء متكامله ومزيانه. كنتمنى تكون تعجبكم وتجربوها ان شاء الله صافي. كيف ما كيبان لكم جات على هذا الشكل هذا، والتزيين كيبقى على حسب الذوق. وشكرا للمتابعه، وكنشكركم بزاف بزاف على اللايكات ديالكم وعلى الدعم ديالكم. شكرا بزاف ونخليكم في امان الله.